ساعة رملية. الوردة الرقيقة التي أصابها الذبول تبكي ودمعها العصي يرفض النزول. تبكي وأبكي مثلها، كأننا الإنسان إن بدا على المرآة صورة تطابق الأصول. إني لألقى طعنة السكين في قلبي إذا خافت من السكين يوما وردتي، ولا أطالب الدموع بالهموم. ما أتعس المحب حينما يرى محبوبه يسير في طريقه إلى الأفول. ما أتعس المحب حينما يكون عاجزا عن الكلام والبكاء حينما يصيب بالذهول. الوردة الرقيقة التي أصابها الذهول رقيقة لم تحتمل من الحياة ضربة خفيفة، فأصبحت كساعة رملية تساقط الجمال لحظة وراء لحظة حتى أصابها الذهول. ماذا أقول ناصحا، ماذا أقول والرمح مغروس بقلبي يسحب الحياة لحظة وراء لحظة حتى تزول. ماذا أقول ناصحا، ماذا أقول حبيبتي تماسكي، فسوف يأتي أرضنا الربيع سيد الفصول. فسوف يأتي أرضنا الربيع سيد الفصول.